مشاهدينا، it's time to dance. اليوم معي سيف توزة. Bonjour سيف. Bonjour. It's Valentine، so رح نعمل اليوم غنية كثير sensual، bachata dance. As you know، صرتوا تعرفوا شو الباتشاتا. اول شيء رح نفرجيكم اياها، هن شيء 3 steps، يمكن 3 steps نرقصها مع بعض. رح نعيدها مرتين، هي منا طويلة كثير، ونرجع نفسرها slowly. جربوا ترقصوا معنا شوي شوي. Okay، بلش؟ بلش. I love to hold you close tonight and always. I love to wake up next to you. I love to hold you close tonight and always. I love to wake up next to you. So ask yourself the neighbors in the place that fills the tears, the place to lose your fears, yeah, reckless behavior. A place that is so pure, so dirty and raw. That'll play, that'll play, that'll play. Fucking and fighting on. It's a paradise and it's a war zone. هون هن ال steps. Okay، so بنبلش من الاول سيف. نبلش من اول step ات. عندنا اول شيء عندنا الباتشاتا step، اكيد نبلش بال basic step تبع الباتشاتا. الشباب رح يبلشوا بالشمال، بنات ببلشوا على اليمين. باليمين. So بنبلش بال step الباتشاتا ال basic. اول شيء we go basic 1 2 3 tap 5 6 7 tap. So شمال لهونيك، بنات يمين لهونيك. دائما بس نعمل tap نرجع ب same بذات الاجر تبعنا، نرجع نعيد بذات ال step. So we go 1 2 3 tap، نرجع بال tap عملنا فيها، نرجع فيها 5 6 7 tap. So first step رح اخذ سنتين من هون لهونيك، side cross body، بس بالباتشاتا we go 1 2 3 tap 5 6 7 tap. Okay، دايما tap ترجعوا تكفوا. One more، we go 1 2 3 tap للشاب و tap للبنت. انا ارجع اعمل فيها tap اليمين، هي الشمال، برجع بلش فيها انا 5 6 7 tap basic. يلا، او من مش من الاول. يلا، go on, your step. Okay ladies، نحن عم نبلش اكيد basic steps كثير هينين. So مثل ما قال سيف، نحن بنبلش على طول يمين لل ladies. So I'm doing just basic steps, but we can add hips لالون لتبين الرقص انه عم نرقص مش عم نمشيهم ماشي side by side. So okay, you just do basic and add some hips to it. Hip، مش انه نوصل اخر لحظه رح نحط ال hip، ما بتطلع حلوه. Okay، رح نكفي من هون، عطاني push لقدام لوراي، هو لقدامه. So انا بعمل 1 2 3 and tap بالشمال، بمشي عادي to pass by، بحضر يميني لنكفي to the other step. من هون. Which is Basic 1 2 3، باخذ two hands 5 6 7 tap، بعطيه open break، رح تصير الشمال down، اليمين up. So open break, I go 1 2 3، انا صرت هالميله 4. Okay, one more, we go 1 2 3 4. My 5 هي حتكون my 5، حتكون ايدي هون left، الشمال مش حتركها، رح زحط ال 5 6 7 8. Okay, one more. Again. شوي complicated step، بس شوي شوي. We go left لورا، right لقدام. We go open break, we go 1، انا برجع لورا 2 3 4، بترك الايد هون، ال 5 slide 5 6 7 tap. دايما tap شمال، ارجع بلش بشمال ويتبلش باليمين. بفسر my step. Your لانه step. نحن شوي عنا different things to do هون. عم نعمل كمان يمين لورا، بعمل يمين لورا، بروح فيها side. هلا ال four وال five شوي connected بال music، يعني ما بعمل exactly 4 4 5. هلا بال music it will look different شوي. So اللي رح نعمله 1 2 3 4 5، هو عم بيقطعني، بعمل شوي wave صغيره براسي، بوطي راسي لاطلع like a wave، ما اطلع هيك تطلع ناشفه. So again، 1 2 3 تاك 5 6 7 8. هون في كذا شغله لازم نفسرهم اللي ما بيبينوا، it's hidden. الإيدين. الايدين على طول سف. من هون. من هون. 1 2 3 tap، ال five حطيت ايدي هون، انا من هون كيف رح غير ايدي؟ انا لقيت هالايد، هيدي فلتها دغري لل grace من هون، وبزحتها لعلقت هالايد، فلت هالايد، هي بتعرف من هون ايدها صارت free، دغري باخذ هالايد. okay؟ so بنصير like this. اها، وشغله ثانية، بس خلي هاليد، انا ليه عم بفتح ايدي؟ لانه بعرف my hands are to my partners. never never انت اذا هو الشاب وراكم ما تجربوا تفتشوا على ايده، وين ايده، لا، you just keep it here، هو بيلقط الايد لانه he sees them. so you just بتخلوها available عنده and من هونيك we start the lead. هلا اما الاجرين فينا نعمل شغلتين، فينا نعمل 1 2 3 4، فينا نعمل بس راس 5 6، بسحب حالي شوي لهونيك، او كثير عم نعيدها 1 2 3، بحط مع اجري راس واجر مع بعض 5 6 7 8. okay، وحنكفي من هون. عندنا shine 1 2 مع بعض same thing، tap 1 more بالشمال عم نبلش اثنيناتنا. okay go 1 2 3 tap push her ورا 5 6 7 tap، نرجع نبلش بالشمال 1، كفي من هون اعطي flick 1 2 3 tap، صارت يمين up شمال down. ال 5 6 بدي اعطيها cross 5 turn 6 7 tap. okay and 1 2 3 turn 5 6 7. 1 more على السريع هيدي. وصلنا لهون نحن ابتدى flick، انا flick 1 2 3، نحن عم نعمل basics. ال 5 6 7 رح اعطيها half turn، يعني بتبرم تصير وجهها لهونيك. we go 5 6 7 tap. هلا نحن ladies هون عم نمشيهم مشي، يعني ببرم شوي وبرجع بمشيهم مشي، but with style، مش انه كانه عم بمشي very solid. just follow لما يكون القدام مع الشاب. من هون، من هون 1 ثاني push لقدام، 1 2 3 tap، بسحبها with 5 6 7 tap. نرجع نكفي 1 2 3 4 5 6 7 8. نرجع فينا نروح ثاني ميل مثل ما بلشنا، عم نعمل مثل cross 1 2 3 tap 5 6، لنرجع نبلشها من اول جديد، نعملها من الاول. So you can mix them, mix and do anything together. مشاهدينا هول كانوا steps، ان شاء الله كانوا على ذوقكم. We're gonna wish you a happy Valentine and have a great great Monday. رح نجرب نرقصها مع music كلها. رح ناخذ break ونرجع لل MTV Alive. Don't go away. See you.